والشخير ده يعني اسبابه بالنسبه بتبقى معتقده ان هي اللحميه، يعني عشان إمم، الاشهر في الاطفال إمم، موضوع الشخير او كده اللحميه. لكن هو الشخير في حد ذاته إمم، هو بقى مرتبط بسقف الحلق اكتر، بيبقى إمم، في ترهل كده في سقف الحلق هو اللي بيعمل الشخير، بيجي مع الناس اللي وزنها زايد شويه. إمم، مشكله الشخير برضو ان هو من المشاكل اللي لحد ما حلولها يعني المريض هيخس وهيعمل عمليه، يعني ما إمم، فيش دواء، الموضوع إمم، عمليه فيزيائيه، هوا جاي من مكان واسع لمكان ضيق، فبدأ يحصل ذبذبات كده في سقف الحلق ان هم بدأوا يلمسوا بعض، بدأ يحصل موضوع الشخير، خصوصا لو إمم، الشخص نايم على ظهره. إمم، فساعات بنقول المريض نام على جنبك، طب نام على مخدتين. إمم. الحاجات دي بتريح شويه او بتقلل وبتقول له ايه ينزل في الوزن. لكن لا طبعا ساعات بنعمل عمليات كتير جدا في موضوع إمم. الشخير ده عشان خاطر الموضوع ده.